بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الدكتور أسعد علان. بنتكلم اليوم عن الفارماكولوجي أو الأدوية المستخدمة في معالجة الكف السعلة بناء على اعتبارها أدوية OTC. طيب، أول حاجة يقول لك الأنتيتوسيف. ما معنى أنتيتوسيف؟ أنتيتوسيف بمعنى كف سبريسانت، بمعنى مثبطات السعال. يقول لك ممكن استخدام دواء الكودايين والفلوكودايين ودواء ديكسترو ميثروفان. تمام، هذه الأدوية تستخدم في معالجة الدراي كف. ليش في معالجة الدراي كف وليس الويت كف؟ هذه أدوية مثبطة للسعلة، فلذلك تستخدم للسعلة الجافة. طيب، ممكن استخدامها مع بعض الرطبة بس بوجود مذيبات وطاردات البلغم. طيب، ليش السعلة إلا مع بلغم لا يفضل استخدام هذه الأدوية بشكل خاص وصافي؟ يعني شخص عنده سعلة مع وجود بلغم، ليش ما اعطيهش الكودايين صافي او عفوا الدكستروميروفان صافي او الفلوكودايين صافي من غير مذيبات البلغم؟ ليش؟ يقول لك لانه اذا انت اساسا وقفت السعلة بشكل كامل، من بيقوم بعملية تنظيف مجرى الهواء؟ فالسعلة تعتبر وسيلة دفاع لتنظيف مجرى الهواء من اي جسم غريب يعمل تهيج في مجرى الهواء، او من الافرازات اللي تفرز بشكل طبيعي داخل مجرى الهواء، فالجسم يشتي يتخلص منها. طيب، ايضا يقول لك all three may be effective، كلهم ممكن يكونوا فعالين. ديكستروميروفان and فلوكوداين، هول الاثنين يقول لك لهم lower risk of constipation، يعني خفيف انهم يعملوا امساك. and dependence development، يعني او تطور الاعتماد عليهم، بمعنى اخف انهم يعملوا لي ادمان بالعربي. وصلت الفكرة معنا؟ بينما يقول لك الفلوكوداين والكوداين ممكن يعملوا لي دراوزنس دوار، بينما الدكستروميروفان ممكن انه ما يعمليش سيديتيف، ما يعمليش نوعية من النوم. طيب، ايش هذا الكلام؟ هذا الكلام بمعنى هذه الادوية تؤثر سنترال، مركزيا على مركز السعلة في الدماغ. طيب، بنتكلم على كل واحد على حدة من هذه الادوية. اول دواء نبدأ مع دواء الكودايين الذي لا يوجد بشكل منفصل. ليش لا يوجد بشكل منفصل؟ على اساس المدمنين ما يستخدموش الكودايين بكميات كبيرة. ليش اساسا المدمنين يستخدموا كودايين؟ لان الكودايين يعتبر من نفس عائلة المورفين، من نفس عائلة الترامادول، ولكنه يعتبر اقل تأثيرا واقل مسببا للادمان من الترامادول والمورفين والبيثيدين. طيب، يقول لك الاف دي اي اوصت ادارة الغذاء والدواء الامريكية بضرورة منع استخدام ادوية السعلة التي تحتوي على الكودايين. يقول لك الاف دي اي منعت، تمام، نصحتنا بضرورة منع استخدام الكودايين containing كف medicine، يعني الادوية اللي موجود فيها داخلها الكودايين، خاصة عند الاطفال اللي عمرهم اقل من 18 سنة. اذا منع الكودايين يقول لك ممنوع في اقل من 18 سنة. تيجي تقول لي بلا خرط، اساسا في مرضى اطفال عمرهم 12 سنة 10 سنوات يصرفوا لهم حق سعلة وفيها كودايين. اقول لك لا، خاصة اقل من 18 سنة ما يعتبروش كاو تي سي. وصلت الفكرة معانا؟ فلذلك لازم يستخدم فوق عمر 18 وبجرعة محددة على اساس نعتبره كاو تي سي. طيب، كم الجرعة المحددة للكودايين على اساس ان نعتبره كاو تي سي؟ يقول لك البرودراجز الميتابوليزم، يعني يحصل ميتابوليزم لتحويل الكودايين هذا الى الى شكل من اشكال المورفين. يعني الكودايين هذا يروح يحصل له ميتابوليزم في الكبد، يتحول الى شكل من من المورفين، ولكنه اقل تأثيرا للادمان واقل فعالية من من المورفين، لانه كمية بسيطة فقط اللي تتحول الى مورفين، فيكون قليلة التأثير
وقليلة ايش الادمان، ولكن لا يمنع ان الكودايين ممكن يعمل ادمان، فلذلك لا يفضل استخدامه فترات زمنية طويلة، لا يفضل استخدامه بجرع دوائية مرتفعة، لا يفضل استخدامه مع الأطفال اللي عمرهم أقل من 18 سنة. الجرعة الموصى بها أقل جرعة تكون أقل من 15 ملي جرام، يعني الكودايين تكون كميته أقل من 15 ملي جرام. طيب الكودايين هذا فين ممكن أحصله؟ فين ممكن نحصله؟ في غير شراب السعلة، ممكن نحصله مع مسكنات الألم مخلوط، مثل ما نحصل في دواء المشهور عندنا باسم سلبادين. السلبادين داخله باراسيتامول، تمام، سلبادين داخله باراسيتامول مع من؟ مع كافيين، مع من؟ مع كودايين. إذا كودايين ممكن نحصله في أدوية السعلة، وممكن نحصله مع أدوية المسكنات الألم. طيب إيش الآثار الجانبية للكودايين؟ يقول لك ممكن في الجرعة البسيطة كOTC يمكن أن يسبب الكودايين إمساك بجرعات عالية، يعني لو استخدمته بجرعة عالية ممكن يحصل مع المريض إيش؟ إمساك، ممكن يحصل مع المريض تثبيط الجهاز التنفسي، تمام. لذلك يقول لك ينصح بإيش؟ تجنبه مع المرضى اللي يعانوا من إيش؟ من ضعف في وظائف الجهاز التنفسي، مثل مرضى الربو. يعني مريض ربو وعنده سعلة، يعني يلا ويتنفس وعنده سعلة، تيجي تعطيه من أدوية السعلة، قول أعطيه كودايين لأن الكودايين ممتاز ويوقف السعلة الجافة وإلى آخره. حل ممتاز، راح يوقف السعلة، بس راح يعمل لي تثبيط للجهاز التنفسي، وأنا ما أفضلش إني أستخدم الكودايين أو أي دواء راح يعمل لي تثبيط في الجهاز التنفسي مع مريض الربو، لأن الجهاز التنفسي فاشل بشكل كبير ومنهك بشكل زائد عن اللازم. بعد ما عرفنا انه في مرضى الربو ما يفضلش اعطيهم كودايين، في ملاحظة معانا يقول لك الكودايين، تمام، is we know as ايش drug of abuse، بمعنى معروف انه سوء الاستخدام او انه في اساءة لاستخدام الكودايين، فلذلك يجب عدم وصف الكودايين الا بمعرفة او بايش؟ بوصفة طبية. فلذلك حاول بقدر الامكان ما تصرفش الكودايين لاي شخص يقول لك هات لي شراب اللي فيه كودايين، هات لي شراب حق السعال الاحمر، هات لي الى اخره، لانه قد يستخدم بشكل غير صحيح. غالبا في بعض الدول يتم شرب العبوة بشكل كامل، ليش؟ يقول لك على اساس يمخمخ مع الكودايين، بس يعمل مصيبة. صح، هو لما شرب القارورة كامل زيد جرعة الكودايين بشوية، ولكن لما شرب القارورة كامل الدواء حق السعلة مش موجودة فيه كودايين صافي، موجود كودايين مع مواد أخرى. ممكن انت رفعت جرعة الكودايين لان شربت القارورة كامل، بس عملت لنفسك سمية بالمواد الأخرى، وغالبا بعض أعراض السمية هذه تحصل على شكل ايش؟ تقيؤ، ما تقيؤ. فلذلك يمنع استخدام الكودايين او يمنع تصنيع الكودايين بشكل مستقل صافي. يعني ما فيش شراب حق سعلة اسمه كودايين فقط، يعني التركيبة حقه فقط كودايين، لا، في كودايين مع مواد اخرى على اساس ما يحصلش اساءة لاستخدام هذا الدواء. الدواء الثاني دواء اسمه ديكستروميثورفان. هذا الدواء الثاني من مسكنات السعلة او من مثبطات السعلة. هذا الدواء متوفر على شكل شراب، على شكل حبوب، باكثر من تركيبة، ممكن تحصله في شكل مستقل او بتركيبة كبيرة. غالبا يصرف وليس له تأثير سيديتين، بمعنى ما بيعملش نوم، يعني غير منوم، ما يعملش اثار جانبية انه يعمل لك نوم، ولكنه يوقف ايش؟ السعلة. طيب مثل الصنف اللي موجود امامكم اللي هو التوسيلار. التوسيلار هذا حبوب، توسيلار حبوب مثبط للسعلة، ممتاز، وموجود نفس الاسم توسيلار شراب. ايش الفرق ما بين التوسيلار حبوب والتوسيلار شراب؟ توسيلار حبوب تركيبته ديكستروميثورفان فقط حبوب، ولكن الشراب يتكون تقريبا من 4 مواد، يعني مش من مادة واحدة، من 4 مواد. الجرعة حقه كتابلت مثلا، الجرعة حقه يقول لك من 10 إلى 20 ملي جرام كل 4 ساعات، أو 30 ملي جرام
كل 6 إلى 8 ساعات، بشرط إن الجرعة العليا حقه لا تتعدى 120 ملي جرام في اليوم. وصلت الفكرة؟ بمعنى لا يتعدى الجرعة حقه 120 ملي جرام في اليوم الواحد. طيب إذا قلت لي مثلا 30 ملي جرام، تستخدمه 6 إلى 4 مرات، بمعنى 4 إلى 3 مرات في اليوم فقط، ما تزيدش عليها على أساس ما تدخلش سمية. إذا كان أطفال، تمام، في الأطفال يقول لك خاصة من عمر كم؟ من عمر 6 سنوات. من عمر 6 سنوات إلى 12 سنة يكون الجرعة معنا للأطفال من كم؟ من 5 إلى 10 ملي جرام كل 4 ساعات، أو 15 ملي جرام 6 إلى 8 ساعات، بمعنى نصف الكمية حق من؟ حق البالغين. هذا إذا كان أطفال من عمر كم؟ من عمر 6 سنوات إلى 12 سنة. طيب الدواء الأخير من مجموعة مثبطات السعلة، أو بالأصح الأدوية المستخدمة للسعلة الجافة، دواء اسمه دايفينهيدرامين. دواء الدايفينهيدرامين هذا يعتبر من الأنتي هيستامين، من الأدوية المضادة للحساسية. طيب which is يقول لك إيش؟ one of the sedating antihistamine the antitussive those are، بمعنى هو أساسا يعتبر من الأنتيهستامين المضادة للحساسية، وله جرعة على أساس يعطي لي تأثير إيش؟ مثبط للسعلة، خاصة لما تكون السعلة بسبب إيش؟ التحسس من أشياء خارجية. الجرعة حقه في البالغين يقول لك 25 ملي جرام كل 4 ساعات، بشرط لا تتعدى الجرعة إلى كم؟ إلى 150. بينما في الأطفال من 6 إلى 12 سنة نصف كمية البالغين. كذا كملنا اللي هي مجموعة الأدوية حق السعلة إيش؟ الجافة. طيب هل يوجد أدوية أخرى غير اللي تكلمنا عليهم؟ نعم، يوجد أدوية للسعلة الجافة بشكل كبير، وفي أصناف كثيرة. في معانا صنف اسمه بيوتاميريت، تمام، مش موجود في الكتب اللي قريت عنها في كأوتيسي، ولكن متوفر في السوق بشكل كبير، وفي له ميزة. البيوتاميريت هذا معروف باسم في السوق باسم تجاري باسم سينكود، او في الشركات اليمنية تقريبا باسم سينكومين. التركيبة حق البيوتاميريت هو يشبه تأثير ديكسورميثورفان، تمام، ولكن له ميزة. مش قلنا الكودايين لا يفضل مع مريض الأزمة؟ طيب إذا معايا مريض أزمة وعنده سعلة جافة، إيش أعطيه؟ أنا أفضل أعطيه دواء يعمل تثبيط للسعلة مع إيش؟ مريض الأزمة عنده ضيق في التنفس، فأنا أفضل أعطيه دواء مثبط للسعلة مع تأثير موسع للشعب الهوائية. فلذلك دواء البيوتاميريت اللي معروف تجاريا باسم سينكود، هذا يعتبر مفضل في حال سعلة جافة مع مريض ضيق في التنفس. ما السبب؟ يقول لك لأنه بيعمل تثبيط للسعلة مركزيا، وبيعمل تحفيز على توسعة الشعب الهوائية. لم أكتبه في هذه الملزمة، والسبب لأنه لا يعتبر من أدوية الأوفر ذا كاونتر، أو بالأصح ما حصلتش عليه كلام بشكل واضح في الكتب والمراجع اللي طلعت منها محاضرة الOTC. شكرا لاستماعكم.